المزمور المئة والحاب والاربعون مزمور لداود يا رب اليك صرخت اسرع الي اصغي الى صوتي عندما اصرخ اليك لتستقم صلاتك البخور قدامك ليكن رفع يديك ذبيحة مسائية جعل يا رب حارسا لفمي احفظ بابا شفتي لا تمل قلبي الى امر رديء لاتعلل بعلل الشر مع اناس فاعلي اسم ولا اكل من نفائسهم ليضربني الصديق فرحمة وليوبخني فزيت للرأس لا يأبى رأسي لان صلاتي بعد في مصائبهم قد انطرح قضاتهم من على الصخرة وسمعوا كلماتي لانها لذيذة كمن يفلح ويشق الارض تبددت عظامنا عند فم الهاوية لانه اليك يا سيد يا رب عينايا بك احتميت لا تفرغ نفسي احفظني من الفخ الذي قد نصبوه لي ومن اشراك فاعلي الاسم ليسقط الاشرار في شباكهم حتى انجو انا بالكلية المزمور المئة والثاني والاربعون قصيدة لداود لما كان في المغارة صلاة بصوتي الى الرب اصرخ بصوتي الى الرب اتضرع اسكب امامه شكوايا بضيق قدامه اخبر عندما اعيت روحي فيا وانت عرفت مسلكي في الطريق التي اسلك اخفوا لي فخا انظر الى اليمين وابصر فليس لي عارفا باد عني المناص ليس من يسأل عن نفسي صرخت اليك يا رب قلت انت ملجأي نصيب في ارض الاحياء اصغي الى صراخي لاني قد تذللت جدا نجني من مضطهدية لانهم اشد مني اخرج من الحبس نفسي لتحميد اسمك الصديقون يكتنفونني لانك تحسن الي المزمور المئة والثالث والاربعون مزمور لداود يا رب اسمع صلاتي واصغي الى تضرعاتي بامانتك استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فانه لن يتبرر قدامك حي لان العدو قد اضطهد نفسي سحق الى الارض حياتي اجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ الدهر اعيت في روحي تحير في داخلي قلبي تذكرت ايام القدم لهجت بكل اعمالك بصنائع يديك اتأمل بسطت اليك يدي نفسي نحوك كأرض يابسة اسرع اجبني يا رب فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فاشبه الهابتين في الجب اسمعني رحمتك في الغدات لاني عليك توكلت عرفني الطريقة التي اسلك فيها لاني اليك رفعت نفسي انقذني من اعدائي يا رب اليك التجأت علمني ان اعمل رضاك لانك انت اله روحك الصالح يهديني في ارض مستوية من اجل اسمك يا رب تحييني بعدلك تخرج من الضيق نفسي وبرحمتك تستأسل اعدائي وتبيد كل مضايقي نفسي لاني انا عبدك المزمور المئة والرابع والاربعون لداود مبارك الرب صخرتي الذي يعلم يدي القتال واصابع الحرب رحمتي وملجأي صرحي ومنقذيم جني والذي عليه توكلت المخضع شعبي تحتي يا رب اي شيء هو الانسان حتى تعرفه او ابن الانسان حتى تفتكر به الانسان اشبه نفخة ايامه مثل ظل عابر يا رب تأطئ سماواتك وانزل لمسي الجبال فتدخن ابرق بروقا وبددهم ارسل سهامك وازعجهم ارسل يدك من العلاء انقذني ونجني من المياه الكثير من ايد الغرباء الذين تكلمت افواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب يا الله ارنم لك ترنيمة جديدة برباب ذات عشرة اوتار ارنم لك المعطي خلاصا للملوك المنقذ داود عبده من السيف السوء انقذني ونجني من ايد الغرباء الذين تكلمت افواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب لكي يكون بنون مثل الغروس النامية في شبيبتها بناتنا كاعمدة الزوايا منحوتات حسب بناء هيكل اهراؤنا ملآنا تفيد من صنف فصنف اغنامنا تنتج الوفا وربوات في شوارعنا بقرنا محملة لا اقتحام ولا هجوم ولا شكوى في شوارعنا طوبى للشعب الذي له كهذا طوبى للشعب الذي الرب الهه المزمور المئة والخامس والاربعون تسبيحة لداود ارفعك يا اله الملكة وابارك اسمك الى الدهر والابدي في كل يوم اباركك واسبح اسمك الى الدهر والابدي عظيم هو الرب وحميد جدا وليس لعظمته استقصاء دور الى دور يسبح اعمالك وبجبروتك يخبرون بجلال مجد حمدك وامور عجائبك الهجوا بقوة مخاوفك ينطقون وبعظمتك احدث ذكر كسرة صلاحك يبدون وبعدلك يرنمون الرب حنان ورحيم طويل الروح وكثير الرحمة الرب صالح للكل ومراحمه على كل اعماله يحمدك يا رب كل اعمالك ويباركك اتقياؤك بمجد ملكك ينطقون وبجبروتك يتكلمون ليعرف بني ادم قدرتك ومجد جلال ملكك ملكك ملك كل الدهور وسلطانك في كل دور فدور الرب عابض كل الساقطين ومقوم كل المنحنين اعين الكل اياك تترجى وانت تعطيهم طعامهم في حينه تفتح يدك فتشبع كل حي رضا الرب بار في كل طرقه ورحيم في كل اعماله الرب قريب لكل الذين يدعونه الذين يدعونه بالحق يعملوا رضا خائفيه ويسمعوا تضرعهم فيخلصهم يحفظ الرب كل محبيه ويهلك جميع الاشرار بتسبيح الرب ينطق فمي وليبارك كل بشر اسمه القدوس الى الدهر والابدي سفر الامثال الفصل السلاثون كلام اجور ابن ياقة من مسا قول الرجل لإيثئيل لإيثئيل وأكال إني أبلد من كل الناس وليس لي فهم إنسان ولم أتعلم الحكمة ولم أعرف معرفة القدوس من صعد إلى السماوات ونزل من جمع الريح في حفنتيه من صر المياه في ثوب من سبت جميع أطراف الأرض ما اسمه وما اسم ابنه إن عرفت كل قول من الله نقي هو ترس للمحتمين به لا تزد على كلماته لألا يوبخك فتكذبا شيئين سألتك فلا تمنعهما عني قبل أن أموتا أبعد عني الباطلا والكذبا لا تعطني فقرا ولا غنا هبني نصيبي من الطعام لألا أشبع فأجحد وأقول من هو الرب أو لألا أفتقر فأسرق وأتخذ اسم إله باطلا لا تشك عبدا إلى سيده لألا يلعنك فتزنبا رب جيل يلعن أباه ولا يبارك أمه جيل طاهر في عيني نفسه وهو لم يغتسل من قذره جيل ما أرفع عينيه وجفونه متعالية جيل أسنانه سيوف وأدراسه سكاكين لافتراس البائسين عن الأرض والمساكين من بين الناس للعلقة بنتاني تقولاني هاتي هاتي ثلاثة لا تشبع أربعة لا تقول كفى الهاوية والرحم العقيم والأرض التي لا تشبع ماء والنار لا تقول كفى العين المستهزئة بالأبي والمستهينة بإطاعة الأمي تفقأها غربان الوادي وتأكلها فراخ النسري ثلاثة يعجزني فهمها وأربعة لا أعلمها طريق النسري في السماوات وطريق حية على صخر وطريق سفينة في قلب البحر وطريق رجل مع فتاة كذلك طريق المرأة الزانية تأكل وتمسح فمها وتقول ما عملت اسما تحت ثلاثة ترتج الأرض وأربعة لا تستطيع احتمالها تحت عبد إذا ملك وأحمق إذا شبع طعاما وتحت ممقوتة إذا تزوجت وأمت إذا ورثت سيدتها أربعة هي الصغرى في الأرض ولكنها حكيمة للغاية النمل طائفة غير قوية ولكنه يعد طعامه في الصيف الوبار طائفة ضعيفة ولكنها تجعل بيوتها في الصخر الجراد لا ملك له ولكنه يخرج كله فرقا فرقا الوزغة تمسك بالأيدي وهي في قصور الملوك ثلاثة هي حسنة التخطي وأربعة مشيها جميل الليس جبار الوحوش ولا يرجع من وجه أحد الديك والتيس والملك الذي قومه معه إن حمقت برفع نفسك أو فكرت في الشر فضع يدك على فمك إن عصر اللبن يخرج زبدا وعصر الأنف يخرج دما وعصر الغضب يخرج خصاما المزمور المئة والسادس والأربعون هللويا سبح يا نفس الرب أسبح الرب في حياتي وأرنم لإلهي ما دمت موجودا لا تتكل على الرؤساء ولا على ابن آدم حيث لا خلاص عنده تخرج روحه فيعود إلى ترابه في ذلك اليوم نفسه تهلك أفكاره طوبى لمن إله يعقوب معينه ورجاؤه على الرب إلهه الصانع السموات والأرض البحر وكل ما فيها الحافظ الأمانة إلى الأبد المجر حكما للمظلومين المعت خبزا للجياع الرب يطلق الأسرى الرب يفتح أعين العمي الرب يقوم المنحنين الرب يحب الصديقين الرب يحفظ الغرباء يعدد اليتيم والأرملى أما طريق الأشرار فيعوجه يملك الرب إلى الأبد إله كياسه يون إلى دور فدور هللويا المزمور المئة والسابع والأربعون سبحوا الرب لأن الترنم لإلهنا صالح لأنه ملز التسبيح لائق الرب يبنئ روشليم يجمع منفي إسرائيل يشفي المنكسري القلوب ويجبر كسرهم يحصي عدد الكواكب يدعو كلها بأسماء عظيم هو ربنا وعظيم القوة لفهمه لا إحصاء الرب يرفع الودعاء ويدعو الأشرار إلى الأرض أجيب الرب بحمد رنم لإلهنا بعود الكاس السموات سحابا المهيئ للأرض مطرا المنبت الجبال عشبا المعتل البهائم طعامها لفراخ الغربان التي تصرخ لا يسر بقوة الخيل لا يرضى بساقي الرجل يرضى الرب بأتقيائه بالراجين رحمته سبح يا أوروشليم الرب سبحي إله كياسه يون لأنه قد شدد عوارد أبوابك بارك أبنائك داخلك الذي يجعل تخومك سلاما ويشبعك من شحم الحنطة يرسل كلمته في الأرض سريعا جدا يجري قوله الذي يعطي السلج كالصوف ويذر السقيع كالرمادي يلقي جمده كفتاة قدام برده من يقف يرسل كلمته فيذيبها يهب بريحه فتثيل المياه يخبر يعقوب بكلمته وإسرائيل بفرائده وأحكامه لم يصنع هكذا بإحدى الأمم وأحكامه لم يعرفوها هللويا المزمور المئة والثامن والأربعون هللويا سبحوا الرب من السماوات سبحوه في الأعالي سبحوه يا جميع ملائكته سبحوه كل جنوده سبحيه يا أيتها الشمس والقمر سبحيه يا جميع كواكب النور سبحيه يا سماء السماوات ويا أيتها المياه التي فوق السماوات لتسبح اسم الرب لأنه أمر فخلقت وثبتها إلى الدهر والأبد وضع لها حدا فلن تتعداه سبحي الرب من الأرض يا أيتها التنانين وكل الأجج النار والبرد الثلج والضباب الريح العاصفة الصانعة كلمته الجبال وكل الآكام الشجر المثمر وكل الأرز الوحوش وكل البهائم الدبابات والطيور ذوات الأجنحة ملوك الأرض وكل الشعوب الرؤساء وكل قضاة الأرض الأحداث والعظار أيضا الشيوخ مع الفتيان ليسبح اسم الرب لأنه قد تعال اسمه وحده مجده فوق الأرض والسماوات وينصب قرنا لشعبه فخرا لجميع أتقيائه لبني إسرائيل الشعب القريب إليه هللويا المزمور المئة والتاسع والأربعون هللويا غن للرب ترنيمة جديدة تسبيحته في جماعة الأتقياء ليفرح إسرائيل بخالقه ليبتهج بن سهيون بملكهم ليسبح اسمه برقص بدف وعود ليرنموا له لأن الرب راد عن شعبه يجمل الودعاء بالخلاص ليبتهج الأتقياء بمجد ليرنموا على مضاجعهم تنويهات الله في أفواههم وسيف ذو حدين في يدهم ليصنعوا نقمة في الأمم وتأديبات في الشعوب لأسر ملوكهم بقيود وشرفائهم بكبول من حديد ليجروا بهم الحكم المكتوب كرامة هذا لجميع أتقيائه هللويا المزمور المئة والخمسون هللويا سبحوا الله في قدسه سبحوه في فلك قوته سبحوه على قوته سبحوه حسب كسرة عظمته سبحوه بصوت الصور سبحوه برباب وعود سبحوه بدف ورقص سبحوه بأوتار ومزمار سبحوه بسنوج التصويت سبحوه بسنوج الهتاف كل نسمة فلتسبح الرب هللويا سفر الأمثال الفصل الحادي والثلاثون كلام لمئيل ملك مسا الذي علمته إياه أمه ماذا يا بنيا ثم ماذا يبنى أحشائي ثم ماذا يبنى نذوري لا تعطي قوتك للنساء ولا طرقك لمهلكات الملوك ليس للملوك يا لمئيل ليس للملوك أن يشرب خمرا ولا للعظماء المسكر لألا يشرب وينسوا الأحكام ويحرف حقوق كل أبناء البؤس أعط مسكرا لهالك وخمرا لذوي النفوس المرة يشرب وينس فقره ولا يذكر تعبه بعد افتح فمك لأجل الأخرس وفي دعوة كل يتيم افتح فمك قضي بالحق وحام عن البائس والمسكين امرأة فاضلة من يجدها فإنا ثمنها يفوق لآلئا بها يثق قلب زوجها فلا يعوزه ربح تصنع له خيرا لا شرا كل أيام حياتها تطلب صوفا وكتانا وتشتغل بيدين راديتين هي كسفن التاجر تجلب طعامها من بعيد وتقوم والليل لم ينتهي بعد وتعطي أكلا لأهلها ونصيبا لفتياتها تتأمل حقلا فتأخذه وبسمر يديها تغرس كرما تنطق حقويها بالقوة وتشدد ذراعيها تشعر أن تجارتها رابحة سراجها لا ينطفئ في الليل تمد يديها إلى المكب وتمسك كفاها بالمغزل تبسط كفها إلى البائس وتمد يديها إلى المسكين لا تخشى على بيتها من السلج لأن كل أهل بيتها لابسون قرمزا تعمل لنفسها أغطية لبسها كتان وأرجوان زوجها معروف في الأبواب حين يجلس بين شيوخ الأرض تصنع قمصانا وتبيعها وتعرض مناطق على التاجر العز والبهاء لباسها وتضحك على الزمن الآتي تفتح فمها بالحكمة وفي لسانها سنة المعروف تراقب طرق أهل بيتها ولا تأكل خبز الكسل يقوم أولادها ويطوبونها زوجها أيضا فيمدحها بنات كثيرات عملنا فضلا أما أنت ففقتي عليهنا جميعا الحسن خداع والجمال باطل أما المرأة التي تتق الرب فتمدح أعطوها من ثمر يديها والتمدحها في الأبواب أعمالها ترجمة نانسي قنقر